अंजुमने इस्लाह लिसां हम तलबदी का अरमां है, हम हैं मेहमान سادة الأجلاء والعلماء الأفاضل وإخوان الحضور، قد حصلتم في هذه الأمسية المباركة وحفلة مسابقة الخطابة على السعادة والرحمة والخير والبركة من سماع آيات من الذكر الحكيم، وسمعتم أنشودة الحب والتعظيم والفداء والتكريم في حضرة سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله الأمين صلى الله عليه وسلم. فالآن أصرف وجهاتكم وعواطفكم إلى مجال الخطابة الغراء في اللغة العربية والأردية، فنظرا إلى أهمية اللغة العربية من حيث أنها لغة الله ورسوله ولغة أهل الجنة، التمس من الأخ عبد الله صالح البنارسي طالب الصف الخامس العربي أن يأتي على المنصة ويقدم أمامكم خطبة أنيفة رائعة في الموضوع المحدد له حقوق الجار في الإسلام، فليتفضل مشكورا. أولاً أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. رئيس الحفل المؤقر وضيوفنا الأكارم وسادة الأجلاء وزملاء الأعزاء، من بواعث الفرح والسرور أن أقدم إلى حضراتكم في هذه الأمسية المنورة المباركة الطيبة الطاهرة خطبة وجيزة حول الموضوع حقوق الجار في الإسلام. أيها الحفل الكريم، إن للجار على جاره حقا عظيما في الأديان كلها والشرائع والقوانين الوضعية كافة، والعرب كانوا يعظمون حق الجار ويحترمون الجوار في الجاهلية قبل الإسلام، ويعتزون بثناء الجار عليهم ويفخرون بذلك، وإذا جاروا أحدا صار قويا بإذن الله تبارك وتعالى، له ما لهم وعليه ما عليهم. وحين جاء الإسلام أعزه الله وأكد حق الجوار وحث عليه وجعله بعد القرابة وكاد يورثه. أيها السادة النبلاء والإخوة الكرماء، حقوق الجار في الإسلام واجب حتمي لا بدي لازم على كل مسلم، كما قال تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. وفي رواية قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. وهذا الشخص الذي يؤذي جاره بعيد عن الإيمان، كما روى أبو شريح قال النبي صلى الله عليه وسلم: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: من يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. فبين صلى الله عليه وسلم أن هذه من خلقه وشيمه ومكارمه وشمائله وخصائله مع جاره، وأكد ذلك بالحلف والتكرار 3 مرات. فقد يانس الإنسان بجاره القريب أكثر مما يانس بالنسيب، فيحسن التعاون بينهما وتكون الرحمة والإحسان بينهما، كما قال تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، فإذا لم يحسن أحدهما لصاحبه فلا خير فيهما لسائر الناس. أيها المسلمون المكرمون المشرفون، فينبغي للجار أن يتعاهد جهره بإيداء ما تيسر، والصدقة والدعوة واللطافة به وبأولاده وأهله، والصف عن زلتهم، وبدأته بالسلام وإظهار البشر له، وإعانته والتوسيع عليه في معاملته، وعيادته وتعزيته عند مصيبة، وتهنيته بما يفرحه، ويستر من كشف له من عورة، ويغض بصره عن محارمه، ويمنع أولاده وأهله من أذية أولاد جاره وأهله. وبها تحصل المودة، فيصبح الجار بين جيرانه محبوبا موقرا، ينفقونه إذا غاب، ويسألون عن حاجاته، ويعودونه إذا مرض، مرغوبا مرموقا بالعناية منهم، آمنا منهم، مطمئنا إليهم، يتبادلون المنافع. وقد جاء في الأحاديث النبوية الشريفة التحذير في إيذاء الجار والترغيب في الإحسان إليه. فعن ابن عمر وعائشة رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما زال جبرائيل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يا نساء المسلمات، لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرس ناشاة. وفي رواية قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك. أيها السامعون المكرمون المعزرون، وللجيران حقوق كثيرة لا تعد ولا تحصى، لكننا في العصر الراهن نجد الجار شبعانا مستريحا، يموت جاره جوعا وفي ضيق من المسكن. فأين نحن من تعاليم الرسول صلى الله عليه وسلم الذي كان يهدي إلى جاره اليهودي ويزوره في مرض ويهنئه في رخاء ويتعامل معه معاملة حسنة؟ فيا لها من أخلاق، لو عملنا بها لصرنا خير أمة كما كنا في القرون الماضية. فحان الوقت الآن أن نرجع إلى رشدنا ونتمسك بتعاليم نبينا صلى الله عليه وسلم ونؤدي حقوق جيراننا. أخيرا أدعو الله أن يوفقنا لمعرفة أحكامه والعمل بها وأداء حقوقي وحقوق جيراني وحقوق عبادي، آمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.